شفتي السلام عليكم. وعليكم السلام. ايه زيرة. هيا الرجال كن روحان جانين أردا مدرو إيه أردا جارسو جدو هجر تو كو خنا غوبا جرا كنو أكنا ففكاتا فردلين موتوما نورتي جو كنا فكاتا أرا بونا جبهي فردي واتو كنو كته أما درو تجاجيل غودا كبا أرامو تجاجيل سوانتي كا فكاتا فكانا فكاتا أنا اللي وانو بني أي دوسات اللي وانا كرني سلاجا فردي un akata sa bara kuno arra kana fakata masha Allah ilamo adu ko rat abbate rati bo bade tore masha Allah يا ولد الجنين. asu dia dor ini cara mah itu amile ka bagarte masha Allah Allah عليك أكن وكاتو كنا يا. ما الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض وهو السميع العليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما